النهارده كده هنغسل الفراخ مع بعض. هقول لك حاجه حلوه قوي تحطيها، حاجه واحده هتحطيها هتضيع زفاره اي فراخ بتغسليها. هتقولي لي هتحطي خل، هقول لك لا، الخل بيزود زفاره الفراخ. هقول لك تعملي ايه، حاجه واحده بس هتحطيها، يعني بصي هتضيع لك كل حاجه، يعني زفاره الفراخ بقى، اي فيها دم زياده، كل ده. بص اول حاجه كده انا نقعتها في ميه، هحط لها معلقه ايه دي كده، معلقه او اتنين. هتقولي لي هي دي اللي انت قلت عليها، هقول لك لا لسه، استني معايا، انت مستعجله على ايه؟ صبرك بالله علينا. ماشي، حطينا معلقه دي زي الفل يا اختي، زي الفل. نقوم ايه بقى مدوبينها كده، ماشي اهو. هقول لك هتخلي الفراخ قشطه قشطه، الحاجه اللي انا هقول لك عليها دي هتخلي الفراخ الله اكبر قشطه. بصي انا حاطه الميه على النار، ميه الشوربه، وهقول لك هنحط ايه. تمام كده. تاني حاجه هحطها، هحط شويه ملح صغننين، معلقه ملح صغيره زي ما انت شايفه. ايه تاني هحطها؟ تمام كده حطينا ملح ودقيق. تالت حاجه هحطها، هحط ليمونه. تمام، هنعصر ليمونه. الليمونه بقى بتضيع زفره ايه البيض ايه زفره الفراخ كلها. ماشي، بس لسه انا هقول لك هحط ايه غير الايه غير الليمون. هنسيب القشر فيه اهو. هنعصر الليمون حلو قوي كده. بصي زي ما انت شايفه كده انا بعصرها حلو جامد جامد زي ما انت شايفه اهو. ايه نعمل قشر فيها. ايه تاني بقى المكون الرهيب اللي انا هقولك عليه؟ هقولك كام مكون كده تحطيهم هيخلي ريحه الفراخ حلوه، وكمان مش هيبين اي زفره للفراخ. اول حاجه عود القرفه. عود القرفه كده نص عود قرفه، شوفي انا كساس ده نص عود زي ما انت شايفه كده، نصه، مش كتير. تمام. عايزه اقول لك ضوافر عامله كده يا جماعه من المحشي، كنت بقور محشي بس عشان كده محدش يجي يقول لك انت ضوافرك عامله كده ليه. كنت بقور محشي بتنجان اسود، ما شاء الله عامله كميه طبعا عشان بتنجان في حديد فبيعمل كده. تمام. تاني مكون يا جماعه الورق اللورا. تحط ورقتين 3 كده 4 ورق لورا، بيخلي ريحه الفراخ رهيبه. وتاني حاجه اللي هو ايه القرنفل، اللي هو مسمار القرنفل يا جماعه. تحطي وحدتين 3 كده 4. بصي زي الفل كده، زي الفل كده. تمام كده معايا. يبقى احنا حطينا ايه يا حبيبتي؟ حطينا معلقه دقيق او معلقتين دقيق ونص معلقه ملح صغيره، وبعد كده حطينا نص وحده ايه اللي هي عود القرفه ده، نص واحد بس اهو، نص واحد بس. وحطينا ليمونه واحده، وحطينا وحدتين 3 من اللور والايه واللي هي القرنفل اهو. القرنفل ده يا جماعه. تمام. ده بقى هيخلي لك الفراخ قشطه. بصي هيخلي لك الفراخ قشطه. هنسيبها كده شويه. بصي اي فيها دم فيها بتاع هنستنى شويه كده عليها، واجي اوريها لك هتلاقيها قشطه قشطه بصراحه. استنى شويه كده، نسيبها بقى كده ربعايه 10 دقايق، ما تطوليش. هي كده هتبقى يعني المنقوع ده او خليط النقع ده هيخليها قشطه، هيخليها جميله جدا. يلا بقى سيبيها ويلا بينا نص ساعه، وهوريها لك نص ساعه ربع ساعه براحتك بقى. البتاعه دي يعني الوقت ده بتاعك انت، يعني انا مسافه ما الميه هتغلي هشطفها شطفتين وهوريها لكم. بصوا يا بنات، بصوا قشطه قشطه ازاي. بصي قشطه، تلاقي ايه ريحتها حلوه بس ما شاء الله. بصي بيضه وجميله ازاي، ولا فيها بقى ايه دم ولا فيها اي حاجه. بس انت فتحت اللحمه من جوه كده اهي، بصي بيضه وزي الفل ما شاء الله. العظم نفسه ابيض وجميل ازاي، بس ولا في دم ولا في اي حاجه ولا في حاجه غامقه ولا اي حاجه. شايفه ازاي ما شاء الله، جميل قوي. مع محلول النقع ده بقى جميل جدا جدا، اعتمديه هيعجبك قوي. مفيش ولا ريحه زفاره ولا اي حاجه اهي. بصي بيطلع اي دم فيه، اي حاجه جواها كده. بصي بتشوفيها طبعا مره اتنين، شوفي ما شاء الله طلعت اي حاجه جواها ازاي. بتشوفيها طبعا متاكده عليها اهو. بصي ما شاء الله، ده بقى بيصفي اي حاجه جواها بيطلعها لك. بصي شوفي محلول الدم محلول النقع ده ما شاء الله جميل. بصي بتدوسي بقى كده يطلع اي حاجه فيه.